Bonjour chers amis, j'espère que vous allez très bien. Bienvenue dans cette nouvelle vidéo avec une nouvelle leçon. Alors aujourd'hui, il s'agit d'une leçon de langue et communication dont l'objectif est de se servir des types de phrases pour former des titres. Alors الهدف من هذا الدرس ديال la langue et communication هو نستعملوا les types de phrases الأنواع ديال الجمل اللي عندنا في اللغة الفرنسية باش نكونوا منهم عناوين. باش نجاوب على هذا الهدف غادي نجاوب على les questions de compréhension. J'observe et je comprends. Alors j'observe la une ci-dessus, je dégage les titres et je remplis le tableau. Alors غادي نلاحظ هاد la une اللي عندي الفوق وغادي نملأ هاد الجدول انطلاقا منها. Alors عندنا les titres et les types العناوين والأنواع ديال الجمل. الأنواع ديال الجمل اللي عندي هنا عندي la phrase déclarative, la phrase interrogative et la phrase impérative. La phrase déclarative هي واحد الجملة إخبارية كانت فيها خبر. interrogative هي واحد الجملة اللي فيها سؤال. و impérative هي واحد الجملة اللي فيها أمر أو نصيحة. في المقابل عندنا des phrases nominales, des phrases verbales et des phrases adjectivales. Alors des phrases nominales هي جملة اسمية كيكون فيها le nom هو le noyau أو لا هو النواة ديال الجملة. La phrase verbale qui contient un verbe. Et la phrase adjectivale هي اللي كيكون le noyau ديالها هو l'adjectif. Alors كيفاش غادي نجاوب على هذا السؤال؟ كمثال غادي ناخذ مثلا les types déclarative par exemple غادي نستخرجوا العناوين اللي فيهم دي phrases déclarative وغادي نشوفوا هاد العناوين واش دي phrases nominales. الا كانت une phrase nominale غنديرها في الخانه ديال nominal، كانت phrase verbale ندير في الخانه ديال verbal، كانت phrase adjectival غادي نديرها في phrase adjectival. نفس الشيء بالنسبه للسويت ديال هاد الجدول. Alors كإجابة على الجدول غادي نبداو بالفراز ديكلاراتيف. عندنا العنوان الأول les 80 appelés les plus inventives. Alors هاد الجملة كيف كتلاحظوا هي إخبارية و كتنتهي بنقطة، دونك هادي c'est une phrase nominale qui ne contient pas un verbe، ما فيهاش فعل. Alors les phrases verbales ما عندناش. les phrases adjectivales عندنا toutes les nouvelles combines des pirates. لو تيب انتروغاتيف او الجمله الاستفهاميه عندنا هنا جمله واحده واللي هي اون فراز فيربال جمله فعليه. كومون تابي سي اس ام اس افيك 4 دوا. لاحظوا هنا عندنا الفعل او لو فيرب تابي. الوغ اونفون عندنا لا فراز امبيراتيف او الجمله اللي كيكون عندنا فيها الامر. الوغ هنا عندنا اون فراز فيربال trouver le bec qui vous va. دونك ديجا هنا لا فراز كتبدا بان فيرب. دابا غادي ننتقلوا للسؤال بي. جو مونطر كومون سو كونستروي شاك تيب دو فراز. يعني غادي نهضر على كيفاش كتكون الانواع ديال الجمل. عندنا لا فراز ديكلاراتيف او ما يسمى بالجمله الاخباريه، هي كتكون جمله اخباريه عاديه وكتنتهي بنقطه سو تيرمين بار ان بوين. لا فراز انتروغاتيف كتكون عباره على سؤال واللي كتسالي طبيعه الحال علامه الاستفهام. لا فراز امبيراتيف كيكون فيها الامر كتسالي بنقطه بحال لا فراز ديكلاراتيف او لا كتسالي بان بوين ديكسكلاماسيون يعني علامه تعجب. الو غادي تقولوا كيفاش غادي نفرقوا ما بين لا فراز ديكلاراتيف ولا فراز امبيراتيف الا كانوا كيساليو بجوج بهم بنقطه. الو الفرق بسيط هو ان لا فراز ديكلاراتيف كتكون من ان سوجي فيرب كومبليمون. لو سوجي يعني الموضوع ودائما به كتبدا لا فراز ديكلاراتيف، ولكن في لا فراز امبيراتيف ما كنلقاوش لو سوجي، كنلقاو لا فراز كتبدا بان فيرب كونجوغي على الامبيراتيف. يعني لا فراز ديكلاراتيف كتبدا بالموضوع، يعني لا من كنهضروا في هذيك لا فراز، ولكن لا فراز امبيراتيف كتبدا بفعل مصرف في لامبيراتيف. ودابا غادي ننتقلوا لا كيستيون سي. جو بريسيز لا فونكسيون اي لا فيزي دو شاك تيتر. الو غادي نحدد شنو هي الوظيفه لا فونكسيون والهدف من هاد العناوين. الوغ هنا خدينا 3 ديال العناوين اولا 3 ديال لي تيتر. عندنا العنوان الاول لي 80 ابلي لي بلوز انفونتيف. الوغ هنا كيهضر على 80 برنامج اكثر ابداع. الوظيفه ديال هذا العنوان هو اكروشي لو ريغار. اكروشي لو ريغار اولا اتيري لاتونسيون يعني ثير الانتباه ديال القارئ. لا فيزي او الهدف من هذا العنوان سي انفورماتيف يعني كيعطينا معلومات. Deuxième titre, comment taper ses SMS avec 4 doigts. كيفاش نكتب les SMS أو نكتب sur internet
بربعة ديال الأصابع. Alors, la fonction, je pense que c'est donner l'essentiel de l'article. يعني الهدف من هذا l'article شنو هو الإجابة على هذا السؤال. Alors, la visée, الهدف incitatif يعني تحفيزي. Alors, le troisième titre, silence, sa plante. هنا عندنا النordre يعني الأمر بالصمت لأن النباتات تنمو. Alors, هذا تعبير مجازي والهدف منه هو الحفاظ على البيئة. هذا أو الوظيفة ديال هذا العنوان هو دوني لونفي دو ليغ يعني كي يعطيك واحد لونفي باش تقرا هاد لارتيكل. لا فيزي أو الهدف بيرسبكتيف يعني كيعطيك نصائح أو أوامر باش تحافظ على البيئة. Et par la suite, je retiens une phrase peut être verbale, nominale ou bien adjectivale. Alors, واحد الجملة تقدر تكون verbale ولا nominale ولا adjectivale. Verbal qui contient un verbe اللي كتضمن فعل. Nominal absence de verbe يعني ما عندناش فيها فعل. Et adjectival اللي كتكون من nom plus adjectif يعني اسم زائد صفة adjectif. Elle peut être déclarative, interrogative, exclamative. تقدر تكون جملة إخبارية, جملة استفهامية أو لا جملة تعجبية exclamative. Elle peut avoir comme visée يقدر يكون الهدف من العنوان informative يعني كيعطيك واحد المعلومة, incitative تحفيز أو لا prescriptive كيعطيك أوامر أو نصائح. ودابا ننتقلوا للتمرين الثالث. جو ميكزيرس جو بريسيز لي تيب دي تيتر اي لور فيزي يعني غادي نحدد الانواع ديال هاد الجمل والهدف منها. الو غادي نبداو بالعنوان الاول tous contre la fermeture du collège المسيرة. alors type de phrase c'est exclamative هي جملة تعجبية. la visée شنو هو الهدف من هاد لو تيتر c'est incitative يعني تحفيزي. alors souvenir d'élèves des pires et des meilleurs هنا عندنا une phrase déclarative يعني جملة عادية جملة إخبارية. alors la visée c'est informative. العنوان الثاني عندنا souvenir d'élèves des pires et des meilleurs هنا عندنا جملة عادية جملة إخبارية. لو تيب ديالها هو déclarative. فاش كتكون عندنا جملة عادية إخبارية عندنا كيكون عندنا un type déclaratif. alors la visée c'est tout simplement informative كتعطينا واحد المعلومة على التلاميذ. alors العنوان الثالث هو projet de construction d'un collège à Walid Mimoun. alors هنا عندنا le type de cette phrase c'est une phrase déclarative نفس الشيء كتعطينا معلومة على واحد المشروع ديال توفير واحد الإعدادية. alors هنا la visée c'est informative كتعطينا معلومة. العنوان الأخير Olympiade des mathématiques 2017 les élèves marocains sortent leur griffe. نفس الشيء هنا عندنا une phrase déclarative كتعطينا معلومة على الأولمبياد ديال les mathématiques. alors la visée c'est toujours informative كتعطينا معلومة. La question B, je transforme les phrases suivantes en titre يعني نحول الجمل التالية لعناوين. غادي نبداو ب on a construit une école يعني قمنا ببناء مدرسة. alors هنا لاحظوا هنا ان عندنا لو فيرب construire مصرف هنايا في لو تيتر غادي نردوا هاد لو فيرب انو غادي نقولوا لا construction d'une école بناء المدرسة. alors غادي ننتقلوا la deuxième phrase la poste fermera les jours fériés يعني لا بوست كتسد في الايام ديال العطل. alors عندنا هنا لو فيرب fermer غادي نحولوه لانو بما انه عندنا le nom la fermeture غادي نقولوا la fermeture de la poste au jour férié. غادي ننتقلوا للجمله الثالثه on a volé des timbres de valeur يعني هنا كيقول لك قمنا بسرقه طوابع ذات قيمه. هنا غادي نقولوا le vol يعني سرقه. هنا لو فيرب كنحولوه الاسم le vol des timbres de valeur. alors غادي ننتقلوا لاخر جمله on a inauguré le salon auto expo à Casablanca يعني قمنا بافتتاح معرض للسيارات في الدار البيضاء. alors هنا غادي نحولوا هاد لا فراز لان تيتر وغادي نقولوا l'inauguration du salon auto expo à Casablanca. alors بالنسبه لا question C je cherche d'autres titres d'articles et j'en définis le type et la visée يعني هنا كيقول لك غادي تقلب على عناوين اخرى ديال مقالات اخرى غتقلب في دي اون من اختيار ديالك وغادي تحدد لهم لو تيب اي لا فيزي بحال كيف ما درنا في هذا الجدول اللي كاين في الاعلى اللي بالازرق. وهنا عندنا لا كيسيون دي جو فورم دي تيتر انفورماتيف انسيتاتيف اي بريسكريبتيف يعني هنا غادي تكون عناوين من عندك ايضا عباره عن عناوين
اللي كنقولوا فيها معلومات انفورماتيف، او لا كنحفزوا فيها انسيتاتيف، او لا بريسكريبتيف كنعطيو فيها نصائح او اوامر. هكا غنكون وصلنا لنهايه ديال هذا الفيديو. نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو، وما تنساوش تضغطوا على زر لايك وتشتركوا في القناه الا كنتوا جداد. ما تنساوش ايضا تشاركوا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.